لا هي عادي صور هنا وصور هنا. هلا وزنوب. وايد سلس عاليين وبعدين نديلكم هلو أصدقائي كأنكم اليوم عندنا فيديو في الحديقة. وايد حلوة وايد سريعة. هذا نجرب الفوق هاي طبعا وتعالي لا تنكسر او تعملي براحتك. باي باي. اليوم عندنا فيديو جديد من راس السنة. يلا خلينا نروح نستحمل. كلش حلو سيارتك. هاي بس وايد عالية هاي بس بعرف أصور بس أنا هاي تطيح الكاميرا ما طاحت وشوفون ما وعدت هذا أركب بالبرتقالي. يلا خلينا نجيب اللعبة. نقعد نلعب. طبعا راح اركب بهاي شوفون. عارفة بس تنكسر. شوفون واو وايد حلو. 1 2 3 نزلت منها. وراح اخلي الكاميرا هاي مرة هون. طبعا انا خايفة بس تنكسر الكاميرا. انا بابا طبعا هو الكاميرا ذات خصوصية هي وشوفونها. طبعا انا بدي اصور هون. حلو وايد حلو شعرتي هون كمان. نركب منها اوقفوا. انا اخاف انتم تدودون تقولون زينب انتي وين انتي وين. بالمو
هون Turuncu gidiyor. Turuncu gidiyor. ماشي هون واحد طبعا هيك وضع يفهم دولنا طبعا طبعا واحنا حنطلع بالبرتقالية. واو حلوة صح؟ هسه نروح هناك نلعب أو نروح هناك أصلا بس كمان نلعب بعض. هسه نصحنك بالمروحة. طبعا وايد حلو بالمروحة دي. راح هسه تشوفون انا اهز بوحدي لانه مرجوها صغيرة. هذا راح هناك قاعد تشوفون إنه الشجر هون مرجوحة. شوفوا إذا وايد حلو اليوم وأقدر أهزكم الحين. وشوفوا الأشياء الحلو وايد طبعا رايكم النادي أبوي عمود كبير. بابي أبوي طبعا قاعد نادي بوي بابي بابا طبعا أبوي يجي يسرع شوي. هو قاعد ينام. طبعا ما راح تكون الحديقة لأن أكو وايد ناس. أيضا أمرجح لكم هناك. يلا بسم الله. طبعا احنا وايد نحب الأشياء الطيبة. طبعا راح تشوفوني طبعا وأنا أسحب. طبعا راح أحط الكاميرا قدامكم وياي تقولون وين النوبة. أنا النوبة. طبعا وتشوفون العصافير كيف حلوات. شوفون إذا وحدة شوفوا العصافير تروحون هناك عمود أكلهم. شوفون العصافير. هاي بطة وحدة تمشي وهاي بطة وحدة تركب من الواقعين. بعدين هون وبعدين يحطون هون يقول وحدة. راح أصور لكم كيف ياكلون. شوف الأكل ها هو ها هي. قاعد أصور لكم قاعد تجي وحدة تأكل. شوفون هذا هنا يقولوا ذنوب وين. طبعا من العصافير. عصافير تجي تاكل هون يعني تجي تقعد هون تطير هون. أنا عندي صار بالبيت
لون ازرق. شوفوا هنا تقدرون هنا يدخلون راسهم هنا. هنا مو حلوة. ما تشوفون هنا مايهم هنا هم ماي هم يقدرون هنا يشربون ومن هنا يقدرون. هنا ندخل شيء. حمود لا يخوف يحطون الاثنين مي. حمود من يحطون مي؟ هذا يجي واحد صغير هذاك هو ترى اثنين. نروح هسه. يا شوفوا بس كيف يشربون هون أكوريس. هنا أكل هنا يروحون يشوفون العصافير حلوين. هسه نروح نجي على هذولي اللي ياكلون. طبعا وايد سن وايد حلو قاعد ياكلون. بس نرجع منه شوف منه هون يسوونه وأنا شوف وين الشعر هذا هون. شوفون سبحان ربي العصافير هنا برا يكونون عيونهم حمر. وأنا عندي بالطير برا هناك أبوي اشترى لي طير طلع منها عيونها حمرا. سبحان الله يا ربي. شوف هذا طبعا هون العصافير اجاوا. هاي عصفورة اجتني هون. بس شوفون هاي عصفورة تعي. يحبون الإنسان بس ما يحبون هنا برا يقدر يشربون مي. هون مي هنا عمودين يكونوا باطنين زايد. طبعا نشوفون عندهم كثير نيجار عنود يقدر ياكل. هم عندنا نفسه هناك بالبيت. ترى مو لونه انتي لونه ازرق بطنه لونه ازرق وريشه شوي لونه ابيض وازرق ووجهه لونه ابيض. أجيال العصفور شوفون الطيور هم يطيرون. شوف وين هناك يجون. هناك وحدة هون ياكلون. طبعا حلوين هذولي. يشوفون هنا يجون يطلعون من النوم. إذا واحد هنا لا تخافوا من الطيور. ترى كل الطيور حلوة. لا تخافوا منهم. طبعا هم يحبون لأنهم حمر. بالبيت ما اللي حمر طيري يعني. سبحان ربي والله. يا رب هناك الطيور. هناك يعني الغرفة قاعدين ياكلون بطيخ. صار هنا وايد تعب. ما حد يجيلي.
شوف هذول جايين يعاقلين شوفي تعالي أحبك يطلعون منا هاي هذول بقية خيوطارة قولوا لي ليش؟ لأن الأولاد الوكع هناك قاعد يسببون دائما يصير بقية الطيور هناك وبيتا